السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة مع قناة مستر النوبي. والنهاردة إن شاء الله هنستكمل مع الصف الثاني الإعدادي دروس التاريخ، وهنتكلم عن الغزوات التي خاضها الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب، هنبدأ أول درسنا اللي هو غزوات الرسول وكفاح ودعوته صلى الله عليه وسلم. أهم الغزوات اللي هنتحدث عنها إن شاء الله في الدرس بتاعنا: أول غزوة غزوة بدر كانت السنة الثانية هجري، وغزوة بني قينقاع وهي كانت برضه في نفس السنة، وبعد كده هنتكلم عن غزوة أحد 3 هجري، وغزوة الخندق أو الأحزاب 5 هجري، وبعد كده خيبر 7 هجري، فتح مكة 8 هجري، وحنين 8 هجري، وغزوة تبوك 9 هجري. طيب، في البداية بس عايزين نفرق ما بين السرية والغزوة. أول حاجة، السرية هي حملة وجهها الرسول ضد المشركين ولكن لم يحضرها الرسول، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن فيه، وكان هدفها إضعاف قوة قريش اقتصادية، أضعف قوة العدو بتاعه. تمام؟ لأنهم كانوا هم واليهود يحرضون على الرسول صلى الله عليه وسلم. أما الغزوة هي معارك خاضها المسلمين، يعني قام بها المسلمون، ولكن شارك فيها الرسول صلى الله عليه وسلم، أو كانت بقيادة الرسول صلى الله عليه وسلم. هدفها الدفاع عن الدين وحماية ونشر مبادئه بين الناس. تعال نتكلم بقى عن أول غزواتنا اللي هي غزوة بدر. كانت سنة 2 هجري. ما هي أسبابها؟ أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه باعتراض قافلة. كانت في قافلة يقودها أبو سفيان، كان جاي من الشام. طبعا خلي بالك من الكلام، القافلة دي كانت بفلوس المسلمين اللي تركوها أثناء الهجرة، وهم عايزين يتاجروا بيها ويجيبوا بيها حاجات ليهم عشان إيه؟ يقوي نفسهم ضد المسلمين. فدي أصلا أموال مين؟ أموال المسلمين. فالرسول أمرهم باعتراضها: فلوسكم حقكم، لتعويض المسلمين ما أخذه قريش منهم. فلما علم أبو سفيان بذلك غير طريق القافلة، وأخبر وأرسل إلى مكة أو إلى قريش يخبرهم بما حدث. المهم، أحدثها إيه؟ علمت قريش بذلك فأصرت على قتال المسلمين. فكانت قريش معهم 1000، أو خرجوا معهم 1000 من الجنود، ومنهم 900 كمان من ضمن ال1000 فرسان. تخيل جيش معد 1000 جندي خارج لمواجهة مين؟ ده خلي بالك 1000 جندي دول اللي هم من قريش، هيواجهوا الرسول صلى الله عليه وسلم. الصحابة اللي هم ما كانش أصلا خارجين لغزو، هم كانوا رايحين قافلة ياخدوه وتركب، هيواجهوا المسلمين بعدد قد إيه؟ 313. فهنا طبعا الموقف صعب، ولكن أشار أحد الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم اللي هو الحباب ابن المنذر على الرسول بأن يعسكر عند أقرب آبار بدر. يعني إيه؟ يعتبر آبار البدر اللي هي الآبار المية الموجودة في منطقة بدر دي، خلاص إحنا إيه؟ هناخدها، هنمنع المشركين منها. فهم جايين طبعا مشوار طويل، أكيد عطشانين. فكانت نتائج المعركة سبحان الله، سبحان الله، يعني شوف عدد المسلمين أقل وعدد المشركين أكثر، ولكن عمر النصر ما يأتي بعدد، وإنما يأتي بإيه؟ بقوة الإيمان. فانتصر المسلمون، وقتل من المشركين 7، وكان منهم صناديد مكة، يعني كل هم قواد مكة: أبو جهل وعتبة ابن الربيعة وشيبة وغيرهم. وتم أسر 70، يعني خدنا أسر منهم كمان 70، واستشهد من المسلمين 14. فهنا أدرك المسلمين بأن النصر لا يأتي إلا من عند الله سبحانه وتعالى، وليس بإيه؟ بكثرة عدد. طيب، تعال نشوف بقى إيه اللي حصل. غزوة بني قينقاع دي كانت 2 هجري، طبعا دي هنشوف أسبابها. اليهود كانوا واخدين عهد مع النبي صلى الله عليه وسلم،
نقض اليهود العهد، وذلك باعتدائهم على امرأة مسلمة كانت في سوق بني قينقاع. فقام أحد المسلمين وقتل هذا اليهود لأنه اعتدى على تلك المرأة المسلمة. فقام اليهود بقتل المسلم. فكانت أحداثه أن الرسول صلى الله عليه وسلم حاصرهم 15 ليلة، وأنزل الله في قلوبهم الرعب والخوف، وأمرهم الرسول بالخروج من المدينة وترك أسلحتهم للمسلمين. فكانت الدروس المستفادة أن الغدر والخيانة هي من صفات اليهود، فيجب الحذر منهم. غزوة أحد 3 هجري. أرادت قريش الانتقام، طبعا اتهزموا في بدر، فازاي بقى اللي احنا ما نردش كرامتنا؟ فكانت احداثه ان قريش جهزت جيش مكون من 3000، مش من 1000 بقى، لا ده 3000 مقاتل، وتحركوا نحو المدينه. فكانوا متجهين الى المدينه. فاشار الرسول، طبعا الرسول لما علم بذلك اشار على الصحابه: نخرج ولا نقاتل داخل المدينه؟ فكانت الغالبيه اللي هي الاستشاره احنا نخرج. خرج الرسول صلى الله عليه وسلم، وفي طريقهم انسحب ثلث الجيش. طبعا الجيش كان طالع مثلا ب 1000، تخيل رجع منه 300، كتير. فكان هؤلاء هم المنافقين بزعامة عبد الله ابن سلول. وعندما وصل الرسول صلى الله عليه وسلم إلى منطقة أحد اللي هي جبل أحد، اختار 50 رامينا اللي هم اللي بيرموا السهام، اللي هم المهر، وأمرهم اللي هم يقفوا فوق الجبل اللي احنا شايفينه في الصورة ده، اللي هو بيسموه جبل الرماة. ادي المسلمين هو يا اولاد شايفين في الصوره دي، ادي جبل احد خلف المسلمين اهو، والمشركين طبعا هنا اهو بالاحمر. وطبعا الجبل ده من السهل ان احد من المشركين ان هو يلتف ويطوق المسلمين، هيبقى عاملين زي الكماشه. عشان كده الرسول امر 50 ان هم يقفوا فوق الجبل، عشان لو فكر المشركين اللي هم يقربوا يروحوا مضروبين على طول. تمام كده. وامرهم بأن لا ينزلوا، خلاص اقفوا مكانهم. تمام كده. وكان النصر في بدايه المعركه في حليف المسلمين، ولكن نبدا بقى. الرماة خالفوا اوامر الرسول، الدنيا بقت تاخدهم، فنزلوا عشان يجمعوا الغنائم. طبعا المشركين في الاول كان بيجروا وسايبين الغنائم بتاعتهم. هنا خالد بن الوليد ما كانش لسه اسلم، فانتهز الفرصه ودار من خلف الجبل وانقض بجيشه على المسلمين. فكانت نتائج المعركه: تحول نصر المسلمين إلى هزيمة، وقتل من المسلمين 70، وكان من ضمن هؤلاء حمزة عم الرسول صلى الله عليه وسلم، ومن المشركين 14. وهنا طبعا نتعلم من المسلمين طاعة الرسول والالتزام بأوامر الله. طبعا المعركة اللي احنا اتكلمنا عنها اللي هي أحد، اشترك بالمعركة بعض البراعم زي أسامة بن زيد وزيد وسمرة بن جندب وغيرهم من الصحابة رضوان الله عليهم. طيب تعالى بقى نتكلم على غزوة الخندق أو الأحزاب 5. سببها إن اليهود بقى يحرضوا قريش والقبائل المجاورة، وخاصة يهود بني النضير يعني، على قتال المسلمين. تخيل بقى كان عدد المشركين أو حلفاء بقى أو الأحزاب اللي كانت جاية تقاتل المسلمين في المدينة قد إيه؟ 10,000 مقاتل. موضوع صعب، 10,000 داخلين على المدينة. فهنا أشار سلمان الفارسي، وكان له فكرة لم تخطر ببال أحد من العرب، بأن يحفر حفرة أو خندق شمال المدينة. وكان جيش المسلمين 3000 مقاتل. فهنا طبعا المشركين لما جم حصروا المدينة لمدة 3 أشهر، بس مش قادرين يخشوا، ولا يفكر ينزل يعني يعدي الخندق قوي، كان على طول المسلمين بيصطادوا بإيه؟ بالسهم. فكان من أعظم الغزوات ومن أصعب الغزوات على النبي وأصحابه صلى الله عليه وسلم. ولكن في أثناء تلك الأوقات العصيبة كان طبعا في يهود جوه في المدينة هم بنو قريظة، المفروض من العهد يديروا الرسول اللي هم يشاركوا مع الرسول يدافعوا، لا غدروا بالمسلمين ونقضوا العهد وانضموا للمشركين، فاشتد الحصار على المسلمين. ولكن إذا أراد الله شيئا فسيحدث. فانتصر المسلمين بأمر من الله سبحانه وتعالى، حيث أرسل الله جند من جنوده وهي الرياح، فاقتلعت خيام المشركين
وقذف في قلوبهم الرعب. طبعا بجانب حفر الخندق. موقف الرسول بقى من يهود بني قريظة بعد ما خلاص المشركين بقى رجعوا وانهزموا، قام بحصار يهود بني قريظة وحكم فيه سعد بن معاذ، فكان حكمه عادل، حيث أمر بأن يقتل رجالهم وتسبى نساؤهم وتقسم أموالهم، وبذلك تخلص المسلمون من ثالث الطوائف اليهودية بالمدينة. تعالى نبدأ بقى نشوف صورة للخندق. شايفين الخندق اهو يا اولاد، اللي هو الضروس الاحمر، وادي الاحزاب اللي هم 10,000 اهو، وادي المسلمين وايه اللي محاصرين جوه في المدينة، وادي يهود بنو قريظة اللي هم غدروا بالمسلمين. طبعا هنا جبال وهنا جبال. طيب، صلح الحديبية في السنة السادسة هجريا. خرج الرسول لأداء العمرة وكان معه 1400 من الصحابة. فلما وصلوا إلى الحديبية أرسل عثمان بن عفان عشان يخبر قريش بأنه لم يأتي إلى القتال ولكن جاء إلى أداء مناسك العمرة. شاع عثمان اتأخر شوية، عثمان اتأخر، فشاع بين المسلمين أن عثمان قتل، فبايعوا الرسول على قتال قريش، فسميت ببيعة الرضوان. طيب، إيه اللي حصل بقى؟ فكانت طبعا يعني في اللحظة دي لقوا عثمان جاي. خلاص يعني كان الموقف هينقلب لفعل عثمان جه وجايب احد رسل اللي من قريش وعايز يعقد صلح مع النبي، عشان كده سمي بصلح الحديبيه. فايه هي شروطه بقى؟ ايقاف الحرب بين الطرفين لمده 10 سنوات ما بين قريش والمسلمين، وان يؤجل دخول المسلمين لهذا العام لمكه، يعني هتخشوا بالعام القادم، ومن اراد ان يدخل حليف شريك مع قريش دخل فيه، ومن اراد ان يدخل حليف مع محمد دخل فيه. بص بقى الامر الجاي ده، ومن اتى لقريش من المسلمين لا ترده. يعني لو حد من المسلمين جاي لقريش قال ايه يعني يرتد عن دينه، لا ما تمنعهوش. طب لو حصل العكس لا رده، يعني لو جاي لك يا محمد عشان يسلم، لا رده اليه، ما يسلمش الا بامر منه. فكانت نتائج الصلح فتحا مبينا للمسلمين، حيث دعا الرسول صلى الله عليه وسلم او ارسل الصحابه لدعوه الدول المجاوره سواء في شبه الجزيره العربيه وخارج شبه الجزيره العربيه، يدعوهم الى الاسلام، اللي هي بيسموها الدعوه العامه. طيب، ولكن بعدها بعام كانت غزوه خيبر 7 هجري. اسبابها طبعا كانت خيبر مركز للمؤامرات والدسائس والغدر والخيانة من قبل اليهود. طبعا اليهود قاعدين يروحوا للعرب اللي هم كارين يقولوا، يروحوا للمشركين ايه يدسوهم على المسلمين، مش قاعدين ساكتين، فكان لازم ان خيبر دي يتقضى عليها. بلغ عدد المسلمين 1600 مقاتل وحاصروا حصونهم. طبعا النتائج استسلموا او استسلمت كل الحصون للمسلمين، وابقاهم الرسول ابقى المزارعين الفلاحين مقابل نصف زرعهم، يعني هم النصف والمسلمين النصف. طبعا دي دليل على رحمته وعفوه صلى الله عليه وسلم. فتح مكة 8 هجري. المشركين نقضوا عهدهم بالرسول، يا ده حتى ما كملوش ايه سنتين او 3 سنين كمان. طبعا وتحالفت عهدها مع الرسول، وتحالفت مع قبيلة بكر ضد خزاعة. خلي بالك ان مفروض خزاعة دي حليفة المسلمين مع الرسول، فهنا بكر اتعاركت او دخلت معركة مع خزاعة. طبعا بعد ما تحالفت مع قريش، طبعا كده يعتبر ايه نقد للصلح. وقت انت هجبتهم ليه؟ عملوا لكم ايه؟ فهنا طبعا المسلمين اعدوا او الرسول صلى الله عليه وسلم اعد جيشا قوامه 10,000، وتم فتحها دون قتال، وعفى صلى الله عليه وسلم عن أهلها رغم أن هم طردوه وآذوا. وأزال الرسول الأصنام التي كان يضعونها حول الكعبة وبداخل الكعبة، فأتى الناس من قريش يعلنون إسلامهم وطاعتهم للنبي صلى الله عليه وسلم. غزوة حنين في نفس العام 8 هجري. أسباب الغزوة: قررت قبيلة هوازن وثقيف محاربة المسلمين بعد فتح المسلمين لمكة. تمام. فكانت أحداث المعركة: شعر بعض المسلمين بقوتهم، المسلمين بقى إيه بقى الغرور ياخدهم، وقالوا لن نهزم اليوم من قلة. وعند
حنين انقض العدو عليهم. شفت بقى هنا برضو ايه؟ ها، خلي بالك، ليس العدد هو النصر، ولكن النصر يأتي من عند الله وقوة الإيمان وليس بالعدد. وعندما انقض عليهم العدو فتراجعوا، ولكن الرسول ثبت في موقعه، وأخذ يعني بأعلى صوتي: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. وأمر عمه العباس لينادي عن أصحابه، فاجتمعوا وانتصروا، وكانت نتائج انتصار المسلمين في آخر المعركة. غزوة تبوك 9 هجري، وكانت أسبابها بأن الرسول علم بأن الروم أعدوا جيشا كبيرا. الجيش ده عايز يجي يقاتل المسلمين ويقضي عليه، لقوا دولة المسلمين تكبر فعايزين يقضوا عليهم. طيب فإيه اللي حصل؟ قرر الرسول الخروج في جيش قوامه 30,000، وتسابق الصحابة على البذل والعطاء كأبي بكر وعمر وعثمان، بذلوا كل أموالهم وما يمتلكوه في إعداد الجيش. فكانت نتائج تلك المعركة، طبعا كانت غزوة صعبة وكانت عسيرة على المسلمين، فانسحب الروم حيث قذف الله الرعب في قلوبهم. يعني الروم انسحبوا قبل المسلمين ما يوصلوا لأرض المعركة. فتفرق الروم، وعاد جيش المسلمين سالما منتصرا، لأنه ذهب ولم يكن هناك. فانت انا رحت لك انت مش موجود بقى، انت انسحبت. ولكن في العام العاشر، طبعا نكمل الجزء الباقي في العام العاشر، الرسول صلى الله عليه وسلم خرج إلى أداء الحج، وكانت هي آخر حجة في عهده صلى الله عليه وسلم، عشان كده سميت بحجة الوداع. وفي العام 11 من الهجرة توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أفضل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، ونلتقي في درس جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.